Alors شفنا شنو هو الفوركس، علاش الفوركس. دابا في هاد الدرس الثالث نشوفو كيفاش نتريديو ال forex. Alors ال marché ديال الفوركس كنبيعو ونشريو les devises. عندنا deux actions، alors soit l'achat soit la vente، en anglais buy sell، او كاين واحد المصطلح اخر ديال long و short، long ديال l'achat و short ديال vente. كن effectuer une action يا اما achat يا اما vente على انه le prix يتبدل. Alors فوقاش كنعرفو واش نشريو ولا نبيعو une paire de devises؟ اولا كاين deux types d'analyse اللي من بعد نطرقو عليهم en détail. عندنا l'analyse technique و l'analyse fondamentale. L'analyse technique فيها كاع les charts، كن étudier la charte graphique، و l'analyse fondamentale هي ديال les news، كتعلق ب les news ديال chaque devise. Par exemple عندنا هاد paire devises ديال euro USD، euro dollar. مثلا كنا كنتوقعوا على انه الدولار، l'économie ديال United States تولي faible، تطيح، هذا يجعل انه ما يكونش في الصالح ديال العملة ديال الدولار. Alors مثلا هنايا on شفنا ال news، bien sûr ال news ديك الساعة كاين la partie en détail ديال l'analyse fondamentale، تما نعرفو كتكون عندنا واحد la plateforme كنشوفو فيها كاع les news، كاع الاخبار ديال كل paire، ديال كل devise. مثلا كيما نكملو l'exemple ديالنا ديال الدولار، مثلا سمعنا l'économie ديال United States غتولي faible، alors الدولار غيطيح. ملي كطيح هاد devise هادي اللي مع هادي كتسمى devise de base euro، هادي counter ديال هادي، donc l'exchange هادي. Donc هاد الدولار ملي كيكون طايح faible، هاد la courbe كتطلع الفوق، كتكبر، كتطلع. علاش؟ حيت اليورو كتطلع له la valeur. بحال كنقولوا بحال هاد USD كنعامل الدولار كنعملو عليه واحد الثقل وطاح faible وطلع. OK، la même chose اذا كان مثلا الدولار عالي وطلعت له، كانت l'économie ديال l'Amérique عالية مزيانه، alors c'est-à-dire غيكون تلعب l'avantage كبير على هاد العملة ديال الدولار. شنو يوقع ديك الساعة؟ هاد paire devises غطيح، ت chuter، تقل تزاد على هاد العملة. Bien sûr ما نساوش على انه حتى الاورو يقدر يكون فيه، يقدر يكون شي news فيها. Alors ديما خصنا نحضيو في l'analyse fondamentale. Alors مثلا عملنا effectuer واحد ال trade ديال ال vente مثلا في هاد la paire ديال euro dollar مثلا هنايا، ونزل trade effectivement مشى في الاتجاه اللي كنا باغيين هنايا. Bien sûr اي trade وال marché كامل، اي mouvement ديال ال paire كيتحسب بال pips. ال pips شنو هما les pips؟ هما les points de mouvement. مثلا من هنا لهنا كيما كتشوفوا عندنا هنا كيبان واحد ال nombre ديال les points كيتبوجاو اذا كتشوفوا من هنايا، ça marche. Donc هادو ce sont des points. كل ما العدد ديال pips كيطلع كل ما كيكون الربح ديالنا اكثر. Bien sûr كل ما عاود هذاك اي mouvement soit طلع الفوق soit طلع لتحت. Alors قلنا les pips هما les points اللي كاينين اللي كيحدوا ال mouvement ديال اي trade. وما نساوش انه في الفوركس يمكننا pratiquer trading في واحد ال mode اللي كيتسمى démonstration، mode démo، ما كنحتاجوش فيه فلوس réels، c'est-à-dire c'est que virtuel virtuel virtuel. ضروري من demo trading باش الواحد ي développer واحد ال système، يكون واحد style trading اللي يكون مربح كل ما ي trader بالفلوس réels، حتى vraiment يشوف راسو كيربح la majorité ديال les trades ديالو، ديك الساعة يقدر ينتقل لل trading بفلوس réels. وما ننساوش واحد النقطة اللي جد جد مهمه، هو انه فرق كبير ما بين trading بال démo وال trading بالفلوس réels. فلوس réels مهم ديك الساعة راه كاين واحد la leçon باقي ما جا هي الاخريه ديال gestion de risque، و la première raison اللي كتادي انه traders يفشلوا. علاش؟ حيت ال forex trading راه غا يا غا. 10% ديال les traders اللي كينجحوا فيه. La majorité ديالهم كيخسروا فلوسهم فيه. علاش؟ كيستخدموا، كيتعاملوا مع الفوركس بحال واحد القمار، بحال الشكل ديال القمار. وهذه واحد القضية اللي خصكم تحيدوها من البال ديالكم. عليها ديما demo trading، على الاقل واحد 5 à 6 mois ديال demo trading. Demo trading في الاول تبقى تربح، تقدر تربح مثلا كاع les 10 premiers trades ديالك تربحوهم، مثلا في première semaine ديالكم في trading 10. علاش؟ تكونوا باقي ما كتخافوش، الا تكونوا directement كتطق طق، نزل نزل هادي، نزل هادي، بيع شري، euro USD، USD هادي. شنو كيبقى؟ بنادم كيطمع، كيقول صافي انا première semaine، انا les 10 premiers trades ديالي صافي c'est bon ربحت الفلوس. لا، شنو كيدخل؟ كيمشي كيشارجي ال compte ديالو، كيعمل deposit ديال مثلا واحد la somme ديال 1000 دولار ولا 2000 دولار باش يبدا بها، كيصدق يخسرها في نهار واحد. علاش؟ كيبقى اولا يعمل trade الاولي كيخسر، كيجبر يعمل trade ثاني، كيحاول يكونطري زعما يرجع الخسارة ديالو. كتسمى revenge trading. هذه اخيب حاجة اللي كتادي كتقتل ال trader نهائيا. Alors ديما demo demo demo. واحد النقطة اخرى هو الواحد يلاه بدا، من الاحسن de préférence يتكونسونطرا على واحد la paire de devises majeure، تكون majeure. علاش majeure؟ اللي تكون فيها liquidité، تكون فيها الحركه، حيت كتجي شويه، نوريكم هنا، كتجي شوية معقدة بزاف هو ان quelqu'un de débutant يدخل يبقى يشوف هاد les charts كاملين، راه يترون يترون وما عندها حتى شي معنى، و jamais تقدروا ديفلوبا. صعيب، ماشي jamais ولكن صعيب في الاول. Alors de préférence احسن حاجة باش الواحد يديفلوبي style trading ديالو اللي bien adapté la personnalité ديالو. علاش؟ حيت كاين كل واحد كيفاش كيشوف ال marché، كل واحد كيفاش كيشوف les mouvements ديال les paires. Alors ديما الواحد يختار واحد la paire de devises اللي فيها ال volume عالي. وفي الاول خصكم ضروري تكونسونطراو على ال processus ديال ال trading و développer السلوكات ديال ال trading، من الصبر، من la patience و la discipline. وديما ما تنساوش اي trade عملتوه تعملوا واحد بحال journal، un journal، c'est-à-dire مثلا effectué هاد ال trade هذا من هنا، زعما اتبدا من هنايا، و نتوما كتقولوا بلي انه هاد la paire تنزل ها combien de points تنزل لتحت، مثلا حتى لهاد le niveau هذا. Vous faites une capture d'écran ou vous allez le copier dans un document Word وتكتبوها pourquoi j'ai pris هذا الطق طق، باش حتى الا خسرتي ولا شي حاجة غتعرفوا علاش، واش شي news جات contre ديك هاد la paire هادي، واش l'analyse technique ما كانتش هي هذيك، ما رسمتوش مثلا شي support، شي résistance. المهم هاد les points، هاد les termes اللي كنقول راه غيتاكسبليكيو en détail في les futures leçons ان شاء الله. Alors كيما قلنا la concentration، concentration على paire واحده. La paire اللي بديت بها هي هادي euro dollar. كاين deuxième paire اللي حتى هي très majeure وفيها ال mouvement كثير، حتى هي بحال euro dollar، هي هذه دولار ريال.